السلام عليكم. حلقات اليوم ليست تعليمية، بل هي أقرب إلى التجربة. قررت استغلال علبة فارغة بتحويلها إلى علبة ألوان مائية. إذا قررتم تطبيق هذا الفيديو فأنصحكم باستخدام أي شيء يتوفر حولكم، لأن هذا ما فعلته بالضبط. على كل حال، سأعرض ما جمعته لإتمام هذا المشروع: علبة معدنية، الكثير من أصداف المحار، فرشاة تنظيف، صمغ، أنابيب ألوان مائية، صور. استخدمت صورتين، واحدة لغلاف العلبة وأخرى خلفية لقاعدة العلبة، غلاف لاصق، وأشياء أخرى جمعتها عشوائيا لإتمام المشروع. قمت أولا بتنظيف الأصداف، بما أنني سأستخدمها كحاويات للألوان، فأنا لا أرغب بوجود مفاجآت رملية أثناء التلوين تحت فني. هذه الأصداف بالتحديد جمعتها أنا وابناء أخي من أحد شواطئ عمان. في الحقيقة أنا لم أبحث عن أصداف محار من أحد الشواطئ القريبة، فخمنت بعدم وجودها. وبالتأكيد أحببت إضافة أصداف ملونة وجميلة حتى لو لم تكن ضرورية. من العادات عند زيارة البحر هي جمع الأصداف، وهذا ما كانت تفعله أحد أخواتي، ثم تصنع منها إكسسوارات وتزين بها أنحاء المنزل. أي علبة تفي بالغرض. لدي الكثير من العلب المعدنية، والكثير منها عليها تصاميم جميلة، لهذا قررت استخدام أكثر علبة مملة لأحولها لشيء ملفت وجميل. هذه العلبة هي أصلا علبة أدوية من محل دايسو، وتناسب هذا المشروع أكثر، ولكن كما قلت سابقا أحببت استخدام أكثر علبة مملة لأحولها لشيء أجمل. إذا كنتم تفضلون استخدام هذه العلبة سأرفق روابط لبعض المقاطع من انستغرام لفنانة صينية رائعة تدعى ليتل ثاندر تستخدم نفس العلبة. غطاء العلبة هو ما سنبدأ به. بما أنني سأستخدم أصداف، قررت استخدام تصاميم وصور بحرية، وكل هذه الصور الجميلة من العم جوجل. بالمناسبة أحب لوحة الموجة العظيمة وغلاف ألبوم فرقة جوي ديفيجن جدا. قصدت الصورة بحجم المربع المفرغ على غطاء العلبة المعدنية. لجعلها أقوى يمكن طباعة الصورة على ورق مقوى. هذه الأدوات لم تتوفر لدي في لحظتها. لذا ألصقت الصورة على ورقة أقوى ووضعت عليها غلاف لاصق شفاف حتى لا تتضرر مع ملامسة الماء. لم تكن الصورة دائما ثابتة على الغطاء، لذلك اضطررت لقص الحواف أكثر من 5 مرات.
هذه الخطوة خطيرة قليلا. فكرت بأن أفرد هذه الأطراف ظنا بأنها ستثبت صورة الغطاء أكثر. في الحقيقة أنا لا أعلم إذا كان هذا ضروريا أم لا، فقط فعلت ما يدي ترغب بفعله. كما قلت سابقا، هناك الكثير من الأدوات التي استخدمتها فقط لأنها ضمن المحيط الخاص بي. نصيحة يا أصدقاء: استخدموا فرشاة حقيقية لفرد ألوان الإكريليك. أما إذا كنتم كسولين مثلي فقط استخدموا قطعة ورق قريبة. المهم أنها أدت دورها في إخفاء تلك الشخابيط. أضفت صدفتين ملونتين جميلتين بدون سبب. هذه الخطوة ليست حقا ضرورية، فقط أحببت إضافة خلفية مياه بحر تحت الأصداف. هنا اتبعت الخطوات السابقة في صنع صورة غلاف العلبة المعدنية. قصصت، ألصقت الصورة على ورقة أخرى لتصبح أقوى، وضعت غلاف لاصق شفاف لحمايتها من الماء، وفي النهاية ألصقت الصورة في قاعدة العلبة. وأخيرا الخطوة المرتقبة: إلصاق الأصداف في العلبة. بدأت بالصدفة الأكبر حتى أستطيع ضبط أماكن الأصداف الأخرى، ثم المرجان لأنه يمثل قاعدة الأصداف ويرتبها. أخيرا الأصداف، بالطبع لم أنسى الصدفة الصغيرة الملونة.
أما الخطوة الأخيرة فهي وضع الألوان المائية في الأصداف. اخترت الألوان الأساسية أحمر، أصفر وأزرق وبنفسجي لأنه لون جميل ومفيد جدا. أردت إضافة صفيحة خط ألوان لكن بعدين. المهم هي ورقة مقوى مغلفة بغلاف لاصق وشفاف. وهذا هو شكله النهائي، جميل جدا. كم أنا فخورة بك. شكرا لكم على المتابعة. شاركوا هذا الفيديو مع أصدقائكم إذا أحببتم. لا تنسوا لايك وسبسكرايب.